بس عيب عليك يا زيزو يا محترم لما واحد محترم زي بيكلم واحد محترم زيك و... ويقول لي عيب عليك. اهلي مين؟ آه... في حسن شديد. تمام. آه... ان انا زيزو جبته هو مؤدب ولا خلاف على ذلك. تمام. ان انا انده يحترم. اول حاجه يحترم ان انا راجل كبير. تمام. وتاني حاجه احترم ان انا من ذوي الهمم فجالي الولد بصراحه في عز وهو بيسخن وهو بيتمرن. تمام. في عز ده. تمام. بس عيب عليك يا زيزو يا محترم لما واحد محترم زي بيكلم واحد محترم زيك و... ويقول لي عيب عليك. اهلي مين؟ تمام. دي بقى تؤخذ عليه. فبقول له يا كابتن زيزو الاهلي هتروح الاهلي؟ قال لي عيب عليك. اهلي مين؟ تمام. فدي طبعا تؤخذ عليه والواحد حزين عليه لان هو محى كل تاريخه باستيكه. وكفايه انا حزين عليه السوشيال ميديا الزملكاوي. الراقصه زيزي والصور والحاجات اللي نازله له دي. انت لما عيله تشوف الحاجات دي هتقول عليك ايه؟ وانت يا حاج مصطفى لما تشوف ابنك بقى زيه زي ايمان عاشور الراقصه زيزي والراقصه ايمان. حزن شديد على الاثنين على فكره. ولكن بعتب على زيزو اكتر كمان لان ايمان كان واضح. امام عاشور كان واضح. وبن شرقي راجل مشطب كوره، دي حاجه احنا عارفينها. لكن زيزو احنا عملنا لك تاريخ من كيان نادي الزمالك العظيم. انت كنت جاي من البرتغال ب 200,000 دولار. الزمالك وجمهوره العظيم ده هو اللي عمله. بوظت الدنيا عليك. وانت فكرك الايام الجايه وقال مصطلح التاريخ ما بيتنساش. لا، ده الزمالك جمهوره العظيم هيمحي تاريخك. احنا بنقول عليك دلوقتي 25 مسمينك 25. احنا ناس محترمين وجمهور الاهلي هو اللي كان مسميك زيزي على فكره مش احنا. وبلونه ولسه اللي بيجي على الزمالك عمره ما بيكسب. صح. ان شاء الله نادي الزمالك خد بطولات ما خدش بطولات احنا بنشجعه علشان احنا بنحب الزمالك بنحب الكيان اهو بدليل الجمهور العظيم. انا اسف يعني الزمالك واقع الايام دي. في حاجه الزمالك الجمهور جاي له بص منين وراكب الاتوبيسات ان شاء الله عاش نادي الزمالك العظيم. وزيزو ربنا عمره ما هيوفقك باذن الله في النادي الاهلي. ان شاء الله هتشوف ايام غير سعيده بالمره عشان انت خاين. صح. السلام عليكم.